وشاء الله أمرا قد قضاه ولله المشيئة والقضاء إذا ما العبد طالب. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أعزائي تلاميذ سنة رابعة متوسط في هذا الفرض المقترح بالنسبة للفصل الأول. إذن فلنبتدئ على بركة الله. إذن هذا هو نص الفرض الذي سنقوم بمعالجته بحول الله. لو تكست، النص هذا أنا قسمته على حساب اللي تعرفنا عليه من الانتروديكسيون مقدمة. هذا الحجة الأولى لارغيمون، دوزيام ارغيمون، تخوازيام ارغيمون، وعندنا لا كونكليزيون اللي هي الخاتمة. إذا نبداو في القراءة تاع النص والشرح. إذا الانتروديكسيون اللي هي المقدمة. à la découverte de Bijaya، بمعنى أنه في اكتشاف بجاية. بجاية a une beauté spécifique. بجاية لها جمال خاص. C'est un immense paysage doux dominé de très haut par des pics aigus. بمعنى أنه هي منظر طبيعي واسع أو هائل، يعني كبير، عندها مناظر طبيعية كبيرة. دو يعني لطيفة أو جميلة. dominé de très haut par des pics aigus يعني أنها تهيمن عليها قمم حادة من المرتفعات. هذا بالنسبة للانتروديكسيون. نمر إلى لو ديفلوبمون اللي هو العرض، واللي نصيبوا فيه الحجج اللي سميناهم لي زارغيمون. إذا عندنا لارغيمون نيميرو 1 يبدا دائما بلي كونيكتور دينيميراسيون اللي تعرفنا عليهم في الحصص السابقة. إذا هنايا دابور سي لون فيان دالجي، بداية إذا كنا قادمين من العاصمة. لي تري بيل فوري داكفادو دو ياكوغان انونس لا سبلوندور دو بيجايا، بمعنى أنه لما نكونوا قادمين من العاصمة، غابات أكفادو هذه وياكوغان جميلة جدا وتعلن عن روعة بجاية. سبلندور هو الروعة أو الجمال تاع مدينة بجاية أو ولاية بجاية. Et l'on s'émerveille en passant de ces villages de crête si bien ordonnés. وأيضا ننبهر، s'émerveille هو الانبهار أو التعجب، وننبهر أيضا بمرورنا على القرية هذه أو القرى المتواجدة في القمم دو كريت. سي بيان أوردوني والمنظمة جيدا. C'est singulièrement accroché au paysage qui l'en font partie et qu'on imagine mal son nom. يعني أنه أيضا ترتبط بشكل فريد بالمناظر الطبيعية. accroché au paysage يعني ترتبط بالمناظر الطبيعية التي هي جزء en font partie qu'on imagine mal son nom يعني والتي هي جزء منها والتي يصعب تخيلها بدونها. on imagine mal son nom بمعنى أنه ما نقدروش نتصوروا بجاية بدون هذه المناظر أو هذه القرى المتواجدة في قمم الجبال. هذا بالنسبة للحجة الأولى. deuxième argument. aussi أيضا هذا هو le connecteur de numération. aussi d'Alger encore si l'on passe par مجدلة، يعني مازال رانا في الجزائر العاصمة. si l'on passe par مجدلة، إذا مررنا بمجدلة هذه ce sont les méandres de la Sommam، يعني هذه تعرجات الصمام، واد الصمام. généreux يعني كريم أو سخي. bordé de champs d'orangers ومحاطة بحقول البرتقال. et toujours ces montagnes hautes qui dominent يعني ودائما ما تكون الجبال العالية هي المهيمنة على هذه المنطقة. يعني لما نكون نمر بمجدالة نشوف واد الصمام هذا السخي والكريم بمياهه والمحاط بأشجار البرتقال. إذا نمر إلى الارغيمون الآخر اللي يبدأ بالكونيكتور هذا دي نوميراسيون، يبدأ بأنسويت. Ensuite, de Sétif, يعني هنا نتكلموا من سطيف. On aborde juste au milieu de la descente vers la mer، يعني في منتصف المنحدر باتجاه البحر. le barrage de خراطة، يعني نصيبوا سد خراطة معروف هذا. ces eaux profondes d'un vert incroyable، مياهه العميقة d'un vert incroyable بلون أخضر يعني مذهل. contournant les rondeurs douces des collines، والذي يدور حول الاستدارات التي تشكلها التلال، يعني التلال هذيك راح تشكل لنا مدارات يدور بها هذا السد، يعني سد خراطة. et pic aigu encore au-dessus de lac، يعني وما زالت هذه القمم الحادة لا تزال فوق هذه البحيرة. يعني راكم تتصوروا في جمال هذه المناظر الطبيعية المتواجدة في بجاية. نمر إلى آخر حجة. enfin نهاية.
Enfin, de Gigel, c'est la plus belle et la plus célèbre route de corniche d'Algérie. يعني هو أجمل وأشهر طريق على حافة الجزائر. célèbre aussi hors des frontières. مشهور أيضا خارج الحدود. يعني الطريق هذا تاع الكورنيش مشهور وأجمل طريق في الجزائر. avec ses îlots de rochers éparpillés. يعني وذلك مع الصخور المتناثرة. les rochers éparpillés. par poignées au bas des rives abruptes. بمعنى أنه في كومات في قاع الأنهار شديدة الانحدار. إذا أخيرا كخاتمة la conclusion. donc بجاية est unique par ses paysages. إذا بجاية تنفرد بمناظرها الطبيعية. يعني عندها مناظر خلابة وحدها خاصة بها. et aucun touriste ne lui est indifférent. ولا يوجد سائح غير مبالي. يعني أنه لما يجي سائح إلى مدينة بجاية مستحيل أنه ما يحطش مع المناظر الطبيعية وينبهر بجمالها. on ne peut pas lui résister. ولا يمكننا مقاومته. يعني لا يمكننا مقاومة جمال مناظرها الطبيعية. إذن هذا هو بالنسبة لقراءة وشرح النص. هذه بعض الكلمات أعطاها لكم، يعني شرح مفردات تجدها في أسفل النص، يعني كلمات مساعدة. أنا شرحت كامل النص. نمر إلى الأسئلة. La première question. De quoi parle le texte؟ على ماذا يتكلم النص؟ لما نرجع النص نشوف أنه يتكلم على بجاية. إذن la réponse, ce texte parle de Bijaya. Deuxième question. Dans ce texte, l'auteur في هذا النص الكاتب أو المؤلف ايش راه يدير؟ raconte يعني يحكي أو يقص. argumente بمعنى أنه يجادل. c explique بمعنى يشرح. d décrit بمعنى يصف. إذن هنا مادام شفنا les connecteurs d'énumération يعني تعرفنا عليه مفردات الجدلية هي d'abord, ensuite, enfin. إذا بطبيعة الحال راهو يجادل argumente. وأيضا يقوم بوصف مدينة بجاية. إذا argumente, décrit. La réponse, dans ce texte, l'auteur décrit et argumente. يعني راه يوصف ويجادل. Troisième question. Des antimons. يعني قل بكلماتك la thèse وجهة النظر puis la conclusion والخاتمة de ce texte. لما نرجع للنص نصيب la thèse تاع المؤلف هذه. بجاية a une beauté spécifique يعني لها جمال خاص بها. C'est un immense paysage doux dominé de très haut par des pics aigus. هذه هنايا راها لا تيست تاع الكاتب، وهنايا الخاتمة تاعو. دونك بجاية اي اونيك بار سي بيزاج إلى آخره. إذا هذه خاتمة تاع الكاتب. بصح هو قال لي اكتبها بكلماتك الخاصة. إذا لا تيز واش نكتب له؟ نكتب له بجاية a une beauté propre à elle. يعني بجاية لها جمال خاص بها. unique dans son genre وفريد من نوعه. أما في la conclusion, donc par ses paysages بجاية est particulière. بمعنى لذلك من خلال مناظرها الطبيعية par ses paysages بجاية تعتبر على أنها مميزة واستثنائية. et particulière هي يعني لها جمال خاص أو جمال استثنائي. Quatrième question. Quels sont les mots qui introduisent les arguments؟ ما هي الكلمات التي أدخلنا بها الحجج اللي كنا تعرفنا عليها قبل قليل؟ par quoi est introduite la conclusion؟ وش الكلمة اللي درناها باش دخلنا الخاتمة؟ إذا لما نرجع للنص باش دخلنا الحجج استعملنا هذو les connecteurs d'énumération يعني d'abord, aussi, ensuite et enfin. أما بالنسبة للخاتمة الكلمة اللي دخلنا بها الخاتمة هي donc. إذا الإجابة A d'abord, aussi, ensuite, enfin. أما بالنسبة للإجابة B هي donc. Cinquième question. Du texte D من النص قل ce qui est émerveillant en allant d'Alger à Bijaya. بمعنى أنه الذي أبهرنا ونحن ذاهبون من العاصمة إلى بجاية ماذا؟ إذا لما نرجع النص نصيبه هنايا l'on s'émerveille en passant de ces villages de Crète إلى آخره. إذا هذا هو الانبهار يعني انبهرنا بتلك القرى الموجودة في القمم والمنظمة جدا. إذا la réponse ce qui est émerveillant en allant d'Alger à Bijaya ce sont ces villages de Crète, c'est bien ordonné المنظمة جيدا حتى المال sonne. هذه الإجابة الأولى. B. Ce qui annonce la splendeur de Bijaya. يعني ما الذي أعلن روعة بجاية؟ وش هي الحاجة اللي أعلنت جمال وروعة بجاية؟ لما نرجع للنص نصيبها هنايا les très belles forêts d'Akfado annonce la splendeur de Bijaya. إذا الإجابة كالتالي Ce qui annonce la splendeur de Bijaya, ce sont les belles forêts d'Akfado
et de Yakoven. إذن هذه هي الإجابة تاع السؤال رقم 5. Sixième question. Relie par une flèche. اربط يعني بسهم. لا غوت دو كورنيش لا صمام يعني لما متابعين لما نرجع لنا النص نصيبهم بكل سهولة. ركز معي جيدا. لا غوت دو كورنيش هذه لا غوت دو كورنيش يعني الطريق تاع الحواف هذه نصيبها هنايا من جيجل دو جيجل سي لا بلو بيل اي لا بلو سيليبر غوت دو كورنيش دالجيري. إذا نربطها مع الجزائر. أما فيما يخص لا صمام نصيبها هنايا دالجي اونكور مازلنا في الجزائر العاصمة لون باس باغ مجدلة سو سون لي ميوندغ دو لا صمام. أما بالنسبة لو باغاج دو خراطة نصيبها هنايا دو سيتيف ونابور جوست او ميليو دو لا ديسونت فيغ لا مير لو باغاج دو خراطة. أما الأخيرة لي فوغي داك فادو إي دو ياكوغان نصيبها في الحجة الأولى سي لون فيان دالجي لي تخي بيل فوغي داك فادو دو ياكوغان. إذا تابعة للجزائر العاصمة. إذا لا غوت دو كورنيش هو تاع مدينة جيجل. لا صمام كنا عرفناها دالجي باغ مجدلة. لو باغاج دو خراطة عرفناها في سطيف. لي فوغي داك فادو إياكوغان هي العاصمة يعني دالجي. إذا هذا هو الربط الصحيح. سيتيام كيستيون. trouve deux noms de la même famille généreux. إذا قال لك أوجد لي كلمتين من نفس العائلة تاع généreux. généreux بمعنى سخي أو كريم. إذا الكلمتين ما قالكش غوليف دو تكست ما قالكش استخرج لي من النص قال لك أوجد يعني من عندك نتايا. إذا جينيروزيتي بمعنى السخاء. جينيروز يعني هذا أدفيرب. إذا بكرم أو بسخاء. إذا هادو نسميهم لي مون دو لا ميم فامي. emploie un des mots trouvés dans une phrase personnelle يعني استعمل إحدى الكلمتين الموجودة اللي جبتهم نتايا استعملهم في جملة خاصة بك نتايا. إذا الجملة كالتالي faites preuve de générosité et Dieu vous le rendra bien يعني قم بفعل الخير والله سيجزيك بذلك. إذا هذه بالنسبة للجملة B. Huitième question. هنا يركز معي جيدا. évite la répétition en employant le pronom relatif qui convient. هنايا قرينا فيما سبق لا سيبوردوني غولاتيف وعرفنا أن نعوض بكي كو او دون إلى آخره. هنايا باش نيفيتيو لا ريبيتيسيون باش نتجنبوا الإعادة لازم نستعملوا ان برونون غولاتيف اللي ذكرتهم قبل قليل. إذا Bijaya a une beauté spécifique. Tout Algérien doit découvrir cette beauté spécifique. إذا هنا معاودة هذه الجملة une beauté spécifique beauté spécifique. إذا لما نجي نعوض هنا بلو برونون غولاتيف أول شيء راح نكتب الجملة تاعي الأولى عادي بجاية a une beauté spécifique. هنا المعادة وشكون هي هذه الجملة تلعب دور ماذا؟ تلعب دور كومبليمون دوبجي ديريكت. إذا مادامها كومبليمون دوبجي ديريكت يعني مفعول به نعوضها بالكو ونكمل الجملة عادية. إذا كو تو ألجيريان دوا ديكوفغير بجاية لها جمال خاص ويجب على كل جزائري اكتشافه. هذا بالنسبة للجملة A. الجملة B. Bijaya renferme des paysages. Ces paysages sont très beaux. إذا بجاية تحتوي على مناظر طبيعية. هذه المناظر الطبيعية جد جميلة. إذا الكلمة المعادة هي بيزاج. سي بيزاج هذه لعبت دور ماذا؟ لعبت دور الفاعل يعني لو سوجي راه جاي قبل الفعل. ولما تلعب دور لو سوجي نعوضوها بلو برونو غولاتيف كي. إذا الإجابة كالتالي بجاية renferme des paysages qui sont très beaux يعني بجاية تحتوي على مناظر طبيعية والتي هي جد رائعة. أتمنى أن تكون الفكرة وصلتكم. 9e question. Mets les verbes entre parenthèses à l'imparfait de l'indicatif. هنا راح نصرفوا الأفعال في زمن l'imparfait. إذا الجملة A je يعني أريد زيارة بجاية. veut هذا le verbe vouloir يعني troisième groupe. le radical تاعه هو VOUL. لاحظوا هذا le verbe vouloir الراديكال تاعه هو voul. مع الضمير je نديرو AIS يعني la terminaison تاع l'imparfait. أما بالنسبة للجملة B nos voisins جيراننا يسكنون في جيجل أبيت جيجل. مادام يكمل بالأنت إذا هذا فعل تاع المجموعة الأولى. إذا نحذفوا له فقط أنت ونضيفوا AIENT. علاش ضفنا AIENT؟ لأنه نو فوازان نعوضها بإيل أفيك إس جيراننا يعني جماعة ومادام إيل أفيك إس نديروا لا تيرمينيزون AIENT بكل سهولة. إذا نمروا لا برودكسيون إكريت. complète les arguments suivants par une thèse et une conclusion. يعني في الفرض تاع الفصل الأول تاع لا سيكونس 1 هذه دائما ما يعطيك العرض لو ديفلوبمون
ويقول لك كمل له انتروديكسيون يعني مقدمه وخاتمه. اذا كيفاش راح نديرو؟ نقراو قبل لو ديفلوبمون هذا نعرفو على من راه يتكلم باش نقدروا نديرو مقدمه ونقدروا نديرو خاتمه. اذا ركز معي. دابور تلمسان، هنا رانا نهضروا على ولايه تلمسان. اذا تلمسان افيك سي سيت ناتورال يعني بمواقعها الطبيعيه، غروت مغارات، مو يعني جبال، فوغي غابات، زونز تيبيك ديال العريشه يعني مناطق السهوب تاع العريشه، سيدي جيلالي غاست دي زوندغوا ماجيك اي فييغيك تبقى على أنها أماكن سحرية وخلابة أو ساحرة. Ensuite ثم la capitale des Zianites يعني عاصمة الزيانيين est devenue pôle touristique exceptionnel يعني أصبحت قطبا سياحيا استثنائيا grâce à la manifestation internationale بفضل التظاهرة العالمية. تلمسان capitale de la culture islamique يعني تلمسان هي عاصمة الثقافة الإسلامية. en 2011 يعني في عام 2011. enfin في الحجة الأخيرة enfin le littoral avec ses 25 plages يعني الساحل نتاعها يحتوي على 25 شاطئ dont 10 autorisés يعني من بينها 10 مسموح لها أو مرخص لها بماذا؟ بالسباحة أو الغطس على بنياد، مرسى بن مهيدي، مسيرلا، وعين جرود. هذو يعني أمثلة على الشواطئ المرخصة. اوفر كيتود ايروبو يعني يوفرون السلام والهدوء. إذا من خلال هذه الفقرة فهمنا أنه يتكلم على تلمسان ومناظرها الطبيعية وما تزخر به من مقومات الجمال والسحر. إذا راح نديروا مقدمة على ولاية تلمسان، والمقدمة لانتروديكسيون بطبيعة الحال راح تكون فيها لا تيز يعني وجهة النظر نتاعنا. راح نعطيكم عدة مقدمات حاول تشفع ليهم وحاول تغير برك المدينة، أنك دير مثلا بجاية ولا دير وهران على حساب المدينة اللي بغيتها نتايا. إذا تلمسان au passé historique تتمتع بماضيها التاريخي dispose d'énormes potentialités touristiques يعني لديها إمكانيات هائلة سياحية qui mérite d'être découverte والتي تستحق الاكتشاف. إذا هذه عبارة عن مقدمة introduction وفيها لا تيز اللي هي وجهة النظر تاعي أني لازم نقوم باكتشاف مدينة تلمسان لأنها لديها عدة أو إمكانيات سياحية. مقدمة أخرى Pendant ma visite à la ville de Tlemcen, خلال زيارتي لمدينة تلمسان j'étais émerveillé par sa beauté et son charme. كنت منبهرا بجمالها وسحرها. Personnellement, شخصيا, je trouve que cette ville est l'une des plus belles destinations touristiques. شخصيا أجد أن هذه المدينة من أجمل الوجهات السياحية. La plus belle destination touristique au monde يعني من أجمل الوجهات السياحية في العالم. هنا تقدر تبدل تلمسان كما قلت قبل قليل، تبدل تلمسان ببجاية ولا وهران ولا عنابة ولا إلى آخره يعني بالمدن الساحلية التي تزخر بالجمال الطبيعي. مثال آخر تلمسان est l'une des plus belles villes du nord-ouest d'Algérie. تلمسان هي من بين أجمل المدن في شمال غرب الجزائر. nord-ouest هو شمال غرب الجزائر qui attire l'attention التي تجذب انتباه السياح des touristes par sa beauté exceptionnelle من خلال جمالها الاستثنائي. يا جماعة المقدمة ولا لاتيز راها ما كانش أسهل منها، راه كما كتشوف حاول تشفع على هذه المقدمات وتغير فقط. نعطيكم مثال آخر تلمسان est une ville touristique très accueillante يعني تلمسان هي مدينة سياحية مرحابة يعني مرحبة أو ترحيبية très enrichissant وغنية par ses paysages بمناطقها أو بمناظرها الطبيعية ses cultures ثقافتها et ses traditions وتقاليدها. مثال آخر تلمسان est l'une des plus belles villes algériennes côtières. تلمسان هي من بين أجمل المدن الجزائرية الساحلية côtière qui est située au nord-ouest de l'Algérie والتي تقع في شمال غرب الجزائر. إذا ما كنتش تعرف الاتجاهات عندنا لو نور هو الشمال، لو سود هو الجنوب، ليست هو الشرق، الويست هو الغرب. هذا بالنسبة للاتجاهات الأربعة إذا كنت ما تعرفهاش. إذا هذه عدة مقدمات حاول أنك تكتبها في كراسك وتشفع عليها وتدرب عليها باش تنحي الأخطاء الكتابية. نمر الآن إلى الخواتيم. إذا لا كونكليزيون. إذا الخاتمة الأولى
Donc en toute sincérité يعني بكل صدق أو بكل صراحة لا بيرل تلمسان اللؤلؤة تلمسان أو الجوهرة تلمسان ouvre grand ses bras à ses visiteurs تفتح ذراعيها لكل زوارها. خاتمة أخرى Pour toutes ces raisons, visiter Tlemcen, c'est la promesse d'un enchantement perpétuel. يعني لكل هذه الأسباب فإن زيارة تلمسان هو وعد بسحر دائم. عندنا أيضا En somme يعني باختصار تلمسان est un coin de rêve pour le visiteur. يعني تلمسان هي مكان يحلم به الزائر. والله هي زاوية حلم بالنسبة للزائر. الخاتمة الأخيرة Pour toutes ces raisons, visiter Tlemcen, c'est l'occasion de profiter de la nature dans toute sa splendeur. يعني من أجل كل هذه الأسباب اللي تعرفنا عليها يعني الحجج اللي درناهم في الديفلوبمون يعني العرض. Visiter Tlemcen يعني قوموا بزيارة تلمسان هي فرصة c'est l'occasion de profiter de la nature يعني هي فرصة للاستمتاع بالطبيعة dans toute sa splendeur يعني بكل جمالها وبهائها. إذا هذه هي الكونكليزيون المقترحة. حاول تبدل فقط المدينة يعني وقوم بالكتابة يعني تاع المقدمة والخاتمة والعرض. إن شاء الله تكون الأفكار هذه وصلتكم. إن شاء الله يا رب نكون فدناكم ولو بالقليل فقط. أشكركم على حسن المتابعة والإصغاء. نلتقي بكم في فيديو آخر إن شاء الله. سلام.